السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة النهاردة بتتكلم عن تفسير رؤيا السفر في المنام. بسم الله. قال ابن سيرين في تفسير حلم السفر في المنام إن السفر يفسر من منطلق إنه انتقال من مكان إلى مكان، ويدل في المنام على انتقال من حال إلى حال والانتقال من على المساحة إلى غيرها. قال ابن سيرين إن من رأى نفسه يسافر أو رأى إنه يمسح أرض أو يركب دابة فيكون بسدد السفر أو الانتقال من حال لآخر، ومن رأى إنه يركب دابة يعني إنه في حالة جيدة وسوف يلاحق العز والنصر ويحقق المراد. أما من رأى المرء نفسه في المنام يسافر على الطيارة ولا يحسن ركوبها فيدل على الانحراف عن الطريق المستقيم وإتباع الهوى، فإن ركوب الشخص الطيارة وأحسن الركوب يعني إنه مستقيم ولا يتبع الهوى وسوف ينال المنى. ومن رأى في المنام إنه يسافر أو يمشي في طريق مستقيم يعني إنه يطبق شرائع الإسلام. ومن رأى إنه يمشي في سوء يعني إن الشخص في يده وصية، وإن كان يمشي حافيا يكون علامة على حسن الدين وذهاب الغم. من رأى إنه يقفز قفزات في الأرض وبعدها لا يقدر معها على المشي يعني ذهاب المال. ومن يمارس الوثب في مكان إلى آخر يعني انتقال أما إلى خير أو إلى مكان أسوأ. تفسير حلم السفر باستخدام الطيران عند ابن سيرين إنه أحلام وطموحات. حكى إن رجلا أتى ابن سيرين فقال: رأيت كأني أطير بين السماء والأرض. قال له: أنت تكثر المنى. وتفسير رؤيا السفر في المنام لابن شاهين: رؤيا السفر عند ابن شاهين يعني مقام أفضل ونيل الخير والسعادة وتغيير الحال من مقام الحالي إلى حال خير له. ابن شاهين قال إن السفر في الحلم إن كان سهل ويسير يعني إن الشخص الرائي سوف يكون بصدد القيام بمشوار طويل ولكنه مجدي، حيث يكون في رحلة من أجل تحقيق الأهداف والطموحات في الحياة. كما قال عن الرؤيا المعاناة والمشقة في السفر إنها علامة على التعرض لبعض المشاكل أو الصعوبات في طريق تحقيق الأهداف. إذا شاهد الشخص في الحلم إنه يسافر بعيدا ولكن لا يعرف ما هو الأهداف أو أين الوجه يعني إنه سوف يتهرب من المسؤولية، أو دليل على إن الشخص لا يقدر على حل مشكلات وصعوبات تحدث بسبب ضغوط الحياة. رؤيا العودة من السفر عند ابن شاهين: إذا كان الشخص عائد وهو معه مجموعة كبيرة من الحقائب فتكون بشرى بجني الكثير من الأموال ودليل على الرزق الواسع. وتفسير السفر في المنام للنابلسي: يقول النابلسي إن السفر في المنام يدل على كشف أخلاق الناس، وإن كان المسافر فقير يعني إنه استغنى وانتقال من حال إلى حال. كما قال إن الرجوع من السفر يعني توبة ورجوع عن المعصية والسعي في قضاء الحاجة. ومن سافر على القدم يعني إنه في دين غالب عليه. ومن سافر إلى دار مجهول بعيدا عنه يعني إنه قد اقترب موته والله أعلى وأعلم. وتفسير حلم سفر شخص قريب: إذا شاهدت في المنام سفر شخص قريب منك فهذا يعني أن هناك محبة كبيرة للشخص أو الشعور بالقلق ناحيته والخوف من أن يغادر هذا الشخص أو يرحل. وتفسير حلم السفر إلى دولة أجنبية: إذا رأى الشخص في المنام أنه يقوم بالسفر والانتقال لدولة من الدول الأجنبية يعني أنه يريد تحقيق شيء ما ويريد تحقيق بعض الأهداف ويسعى من أجل الوصول إليها. الرؤيا الخير لأنها تشير إلى تحقيق بعض الأمنيات والأهداف. إذا شاهد الشخص في المنام أنه يسير ويسافر على القدم ذاهبا إلى أحد الدول الأجنبية فإن الحلم يدل على الوصول للهدف ولكن بعد الطريق صعب. السفر إلى دولة أجنبية عند معظم المفسرين يكون طموح كبير، ويقال إن أحلام يحققها الشخص بمفرده في مكان بعيد قد يكون وهو مغترب. ولو كان الرائي إنه يسافر للمغامرة ويشعر بالاستمتاع يعني إنه في حاجة إلى التمتع بالحياة ويحتاج إلى المزيد من الراحة ويريد قضاء عطلات.
قد تكون الرؤية انعكاس لرغبة حقيقية بالنظر إلى العالم الآخر وعمل جولات حرة، وتكون الرؤية خير بسداد الديون وزوال الهم. وتفسير حلم السفر إلى أمريكا إن رؤيا الرجل الأعزب في المنام سفر إلى أمريكا يعني زواج قريب من زوجة ميسورة الحال ولها مركز مرموق. من أهم تفسيرات ودلالات حلم السفر إلى أمريكا أن الشخص أمام النجاحات والإنجازات المتتالية وسيكون له شأن في حين، وإن بعض قال إن السفر إلى أمريكا في المنام تناقض أو صراع في داخل الشخص بين العادات القديمة له وبين الأعراف الغريبة. الرؤية تتكرر في الأحلام الكثيرة من الشباب لأن الكثير منهم يحلم بالسفر، والكثير من الشباب له أمنيات للسفر إلى أمريكا والعيش فيها، فتكون الرؤية من العقل الباطن فقط. وتفسير حلم السفر إلى فرنسا إن رأى الشخص أنه يسافر إلى دولة أجنبية، وتحديدا إذا رأى في المنام أنه يذهب لفرنسا فإن ذلك يعني أن الشخص يريد تغيير في الحياة ويريد الدخول في علاقات جديدة ومغامرات رومانسية غرامية جديدة. يعبر حلم السفر إلى فرنسا عن الحرية والميل إلى التحرير. الرؤية مزيج من العاطفية المشبوبة بالحب والعقل الثوري. وتفسير السفر إلى الإسكندرية في المنام، رؤية السفر إلى الإسكندرية في المنام العازب أو العزباء تشير إلى الهدوء والشعور بالراحة، وتشير إلى السعي في طلب الاستقرار. من الممكن أن يكون الحلم عقل باطن إذا كان يكون الرائي على موعد مع السفر إلى الإسكندرية. فإذا رأى الحالم أنه سافر إلى اسكندرية يعني خير قادم، ويعني أن الشخص يستطيع أن يبعد عن كل ما يعكر المزاج، ويعني أن الحالم سوف يقرر قريبا الانسحاب من دائرة الأعمال وضغوط المسؤوليات. أما تفسير حلم السفر بالطائرة، إذا رأى الشخص في المنام أنه يسافر بالطائرة يعني أنه سوف يحقق الكثير من النجاحات في مجال دراسته ومجال عمله ونال الكثير من الخير. من أهم دلالات حلم السفر بالطائرة لكبار الفقهاء إن الطيران في المنام للمتزوجة يعني إن الزوج يفارق زوجته. ابن سيرين فسر الطيران إن نزعه تحرره. حلم السفر بالطائرة قد يكون انعكاس لرغبة الشخص في السفر أو في ترك المسؤولية خلفه والانتقال في مكان جديد. إن رأى الشخص الرائي في منامه أنه يقوم بقيادة الطيارة يعني أن الشخص سوف يكون له قدرة على نيل السلطة والأحكام. أما تفسير حلم السفر بالسيارة، إذا رأى الشخص في المنام أنه يسافر بالسيارة يدل ذلك على أنه سوف يوفق في حياته ويشفي من مرض. ورأى ابن سيرين أن من يرى في المنام يسافر بالسيارة فتلك الدلالة على السفر به. وإذا رأى الحالم في المنام أن السيارة تسير بسرعة شديدة يعني البذل والسعي وبذل الجهد لنيل الأحلام. تفسير حلم السفر بالسيارة، إذا كان الرائي متزوجا يعني ولادة زوجته ذكر، أو يعني أنه سوف يحقق تقديم ملحوظ في طبيعة العمل وتقلد المناصب. أما تفسير حلم السفر بالقطار في المنام، رؤية السفر بالقطار تعني وجود مجموعة من القرارات الحاسمة التي تقبل التأجيل، كما تدل على ترحيل الرائي من حال كأن القطار سريعا في المنام. فالرؤية تدل على السرعة في اتخاذ القرارات، تدل على الندم الشديد بعد التهور. السفر بالقطار دلالة على الرغبة في تغيير الوضع والإسراع في القيام بهذا، حيث أن الرؤية السفر بالقطار ثقة بالنفس ودليل على قوة الشخصية. أما رؤية السفر على القدم، رؤية السفر على القدم تعني أن الشخص يعاني من غلبة الدين والظروف القاسية. إذا كان الرائي هو شخص مريض وذهب على القدم إلى دار مجهولة يعني أن هناك اقتراب من الموت. ويرمز رؤية السفر على القدم بالمشقة والوحدة وغياب الدعم، كما إنها دلالة على أن الطريق الذي قرر الرائي السير فيه صعب ومختلف عن ما يسلكه الجميع، ولكنه مصير وثابت على قراره. وتفسير حلم السفر للفتاة العزباء، إذا رأت الفتاة العزباء إنها تسافر في الحلم يعني قرب الخطوبة أو الزواج، أو إنها سوف تقع في حب من شخص قريب قد يكون أحد أقاربها.
الرؤية تشير إلى أن هذا الزواج مبارك وسعيد، وسوف تسعد الفتاة وترزق بالذرية الصالحة. ورؤية حلم السفر بالسيارة للعزباء يعني تغير إلى الأفضل، ويعني إنها خطوة قادمة سعيدة في طريق تحقيق الكثير من الأمنيات. حلم الفتاة العزباء إنها سعيدة بالسفر يعني سعادة في الواقع. أما إذا ضلت الطريق في السفر يعني إنها تسمع لأحد ولا تأخذ برأيه الآخرين، وتقع في الكثير من المشكلات. وأيضا تفسير حلم السفر للمتزوجة: إذا جاء في حلم المرأة المتزوجة إنها تسافر في رحلة طويلة ولا تستطيع أن ترتاح في الطريق، يعني إنه بسبب الفشل في الحياة الزوجية والتعرض صعوبات ومشاكل مع الزوج والأولاد. ورؤيا المرأة المتزوجة إنها تسافر تعطل ولا تنال ما تريده، يعني إنها سوف تتعرض للطلاق من زوجها. رؤيا السفر الطويل في المنام للمرأة المتزوجة إن كان سفر سعيد ومريح، يعني إنها سوف ترزق بالكثير من الخير والرزق. والرؤية السعادة والرخاء حتى إن كانت بعد التعب والشقاء، والله أعلى وأعلم. وتفسير رؤيا السفر للرجل: رؤيا سفر الزوج في المنام دليل على أنه يبذل الكثير من الجهد ويتكلف الكثير من المال لكي يوفر حياة كريمة له ولأسرته. رؤيا سفر الرجل في المنام إن كان غير متزوج يعني أنه سوف يتزوج في وقت قريبا، أو أنه يقابل حياة أفضل من السابق. ودي تكون نهاية حلقتنا النهاردة عن تفسير رؤيا السفر في المنام. أتمنى الحلقة تنال إعجابكم، ما تنسوش تدعموني باللايك والاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.